كما أشرت من قبل في العناوين، شهادة العزوبة، شهادة الحياة، شهادة عدم الشغل، من بين شواهد إدارية أخرى ألغيت، يصل عددها في الإجمال إلى 22 شهادة إدارية. إلى هذا الإصلاح انضافت أيضا خطوة إلغاء النسخة المطابقة للأصول المعروفة اختصارا ب légalisation، وهي نقطة تتوقف عندها البوابة الوطنية للمساطر والإجراءات الإدارية إدارتي. كنت مغربي او اجنبي مقيم داخل او خارج الوطن، او كنت مستثمر، فضروري ما تتعامل مع الادارات او الجماعات الترابيه او مؤسسات المرفق العام باش تقضي المصالح ديالك. وعاده هذه العملية كتطلب منك وقت طويل ومجهود كثير وطلع وهبط وبزاف ديال الاوراق. داكشي علاش جا القانون 55 19 المتعلق بتبسيط المساطر والاجراءات الادارية باش ياسس علاقة جديدة ويعزز الثقة ما بين الادارة والمواطن. دابا انت كتسول راسك اشنو الجديد اللي جا به هذا القانون وشنو غادي نستافد منه؟ اولا، حتى ادارة ما عندها الحق تطلب منك اكثر من نسخه واحدة لكل وثيقة من الوثائق اللي كتكون ملف الطلب ديالك. ثانيا، وهذه غادي تعجبك، راه ما بقاتش la légalisation، حتى شي ادارة ما عندها الحق تطلب منك لا تصحيح الامضاء ولا نسخ مطابقه للاصل. ثالثا، الادارة ما عندهاش الحق باش تطلب منك وثيقة متاحة للعموم وما كتعنيكش بصفة شخصيه، بحال تطلب منك نسخه من شي جريدة رسمية مثلا. ونزيدك، في بعض الحالات الادارة غتطالبك غير بتصريح الشرف عوض بعض الوثائق والمعلومات. ورد بالك مزيانه، راه هذا القانون لزم الادارات باش تعطيك وصل بالايداع فوق ما نزلتي طلب الحصول على خدمة معينه، ولزمها كذلك باش تجاوبك في الاجل اللي كتكون هي حددته ونشرته في البوابة الوطنية للمساطر والاجراءات الادارية على حسب الطلب ديالك، اما تجاوبك في البلاصة او في اجل ما كيتعداش 60 يوم على ابعد تقدير الا كان الملف ديالك غياخذ وقت طويل للدراسه. وهكذا كيتم ضبط اجال الرد على الطلب ديالك، وكتكون عندك الحجة باش تطعن بجميع الطرق الممكنة الا تعطلات عليك الادارة في الرد. وعندك راه خصك ترد بالك، ها الا كانت شي ورقة ناقصه في الملف ديالك، الادارة خاصها تعلمك في النصف الاول من الاجل اللي سبقنا وتكلمنا عليه، وفي هذه الحالة كيبدا يتحسب الاجل ابتداء من التاريخ اللي كمل فيه الملف. ايوا شنو بان لك؟ سهلت ياك؟ هذا القانون مهم بزاف وانخرطت فيه جميع الادارات باش تطبق على ارض الواقع، وغيهم جميع المساطر والاجراءات الادارية. من نهار تنشر هذا القانون وكل ادارة كتعمل على توحيد وتوثيق وتبسيط المساطر الادارية ديالها طبقا لهذا القانون. دابا ركز معايا مزيان، هذا الشيء مهم بزاف. جميع الاجراءات الادارية اللي غتوحدها وغتبسطها الادارات غادا تنشر على البوابة الوطنية للمساطر والاجراءات الادارية اللي تكلمنا عليها. وشنو هي هذه البوابة؟ راه من الان فصاعدا هذه البوابة هي اللي غادي توجد فيها المعلومات الخاصة بكل الاجراءات والمساطر الادارية اللي غتحتاجها في حياتك اليومية. والادارات كلهم كيلزمهم القانون باش ما يطلبوا منك حتى شي وثيقة اخرى من غير الوثائق المنشورة على هذه البوابة. وما تنساش حقك اللي عطاه لك القانون، الا طلبت منك اي ادارة شي وثيقة ما منشوراش في هذه البوابة راه عندك الحق تلجا.